جوزياتها وداخل. لا كله كاكاو، هذا قطار. 10 كيلو. والله. لا لا، كاكاو، هذا كاكاو عيني. كاكاو صابي. لا لا. مد ايدي عليه واشوف. قل له احنا عندنا هناك يصير ناكل، عبالنا هنا هم يصير. ما يقول لك لا تلمس، لا تصور. وين؟ لا، بس صور هذاك. لا، شنو الصور؟ قصدي انه فلاش او شيء. هذا يقول لي كاكاو ذهبي. اي كاكاو صابغي ذهبي. هسه انت كل شيء لازم شو اسمه؟ كل شيء تسوي له تحليل. طه. شباب، تريدون الكاميرا الواسعة ولا هذه أحلى؟ هاي ترامواي محطة حيدر باشا. محطة حيدر باشا. هسه بعد كومة كبير المبنى، صبري.